الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيقول جميع الطلبة من الصف النهائي: حدثنا الشيخ الأجل المفتي شبير أحمد القاسمي حفظه الله ورعاه في الدارين. قال: حدثنا الشيخ المحدث الكبير نصير أحمد طه البلشيري، والشيخ المحدث عبد الحق الأعزمي. قال: حدثنا شيخ الإسلام والمسلمين حسين أحمد المدني. قال: حدثنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي. قال: حدثنا الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النانوتبي. قال: أخبرنا الشاب بن الغني بن أبي سعيد المجددي المحدث الديلمي ثم المدني. قال: أخبرنا الشيخ أبو سليمان إسحاق المحدث الديلمي ثم المكي. قال: أخبرنا الشيخ عبد العزيز بن ولي الله أحمد بن عبد الرحيم المحدث الديلمي. قال: أخبرنا مسند الهندي الشاوري الله أحمد بن عبد الرحيم المحدث الديلمي. قال: أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن القرطي القراني والشارزوري ثم المدني. قال: أخبرنا والدي الشيخ أبو إسحاق شهاب الدين إبراهيم بن الحسن القرطي القراني الشارزوري ثم المدني. قال: أخبرنا أبو إسحاق سفي الدين أحمد بن محمد بن يونس الدجالي القشاشي المالكي ثم الشافعي. قال: أخبرنا أبو المبارك أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي المصري ثم المدني. قال: أخبرنا شمس الدين محمد بن شهاب الدين أحمد بن حمزة اللمني والأنصاري عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد نبي يحيى الأنصاري. قال: قرأت على الشيخ الإمام الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن علي بن أبي طالب المقرمي ثم الصالحي عن أبي علي السراج الحسين بن المبارك الزبيدي ثم البغدادي الحنفي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب الحربي عن الشيخ أبي الحسين عبد الرحمن بن محمد بن مظفر بن الداودي عن الشيخ أبي محمد بن عبد الله بن أحمد بن حموية بن يوسف السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله بن محمد بن يوسف الكربلي عن مؤلف الكتاب شيخ الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. نفعنا الله تعالى بعلومه وعلوم هؤلاء العلماء الربانيين أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن وشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي سرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.